وليد قرقني، مستير تونس، انا ضد اللي صاير في المغرب ونساند ستوري ميكر المغرب. صبرا من تونس، je supporte ستوري ميكر في المغرب. محمد ناصري من تونس، je suis avec les formations de Story Maker au Maroc. فاطمة الويتي من تونس، ندعم ستوري ميكر في المغرب. سليم مسعدي، je supporte ستوري ميكر في المغرب. وعد بالمبروك من تونس، je supporte ستوري ميكر في المغرب. قيس زريبة من تونس، free ستوري ميكر في المغرب. حرية التعبير ما هي جريمة. يونس بن سليمان من تونس، je supporte ستوري ميكر في المغرب. رايد السيالي من تونس، كلنا ستوري ميكر بالمغرب. مصطفى حمادي من تونس، ندعم ستوري ميكر في المغرب. مسلم من تونس، ندعم ستوري ميكر في المغرب. غاية حضري من تونس، كلنا ستوري ميكر في المغرب. ملاك المتري من تونس، je supporte ستوري ميكر في المغرب. غسان شريفة من تونس، free ستوري ميكر في المغرب.